نتعذب كي نشوفك وما نقدرش نعاونك. قيس راهو جاي، راني حاسه باللي يولي على خاطر يحبك. الو رامي، اني جاية. اسمعي ما تطوليش وفهميه ما كان له يبقى رايح جاي حتى نهزو الفاتحة. ما يكون غير خاطرك يا العزيزة تاعي. باي. Salut. Waouh, t'es trop belle aujourd'hui. قول لي علاش راك تزرب فيا؟ ركبي برك، اليوم تفوتي نهار ولا في الأحلام. OK. ماما كيف راك تحسي في روحك؟ ماما حابة نشوفك بر سفيان. جبتي الخاتم اللي عجبني. مالك تقبلي تزوجي بيا؟ نسرين، واش راكي؟ الحمد لله، راني بخير. على بالي بلي راكم جيعانين، نوض ندير لكم حاجة تاكلوها. ايه، وين تنوضي نسرين؟ انت غير ارتاحي برك، الماكلة سهله. مهدي، ما صرا والو خويا، ما دير حتى حاجة في راسك، d'accord؟ نسرين، لا لا، خليه باش يفيق باللي راهو غلط. وجد روحك، لحد الساعة واحد ما قدم بلاغ بالميكرو اللي تسرق. لو كان الدكتورة ريم déposer plainte تدخل للحبس. لا لا عماد، غير الحبس ما كان لا، s'il te plaît. نسرين، انا رجل قانون، اللي غلط يسلك. انا نروح نهضر مع الدكتورة ريم. عجبوك les musiciens؟ ما تقوليش انت اللي جبتهم؟ هايلين صح. خاتم جا قد صباعك. هكاك وجبت لي الخاتم اللي عجبني، ربي يخليك ليا. امين. بصح عييتي من الدوران اليوم ها؟ بزاف، رجليا مانيش قادرة نحركهم. صح، كش ما عندك الليلة اني حاب نعرضك نروحوا نتعشوا مع بعض. Vas-y. Oui، كي تفرا قول لي. صح، bon courage. شبيك رامي؟ رامي، رامي، سيري à droite، سيري. Ça va، راني مليح، راني مليح. رامي، s'il te plaît، سيري à droite. رامي، خلاص حبس. خلاص، قلت لك ça va. رامي حبس، يا ربي. رامي، رامي، ça va؟ رامي، شوية رامي، ça va؟ شوية، ça va؟ Ça va، ça va. واش راك حاسة؟ Ça va، ça va، ما تحاولش. ولي من في بلاصتي، انا نكمل نسوق دوك نجي. يا ربي. بشوية رامي، تك عليا. شوية برك رامي. Tout va bien رامي. Ça va رامي. كمال تزوج عليا. Tu te rends compte؟ ريم، من بكري انتي وكمال ما تفهموش، ودايما كنتي تقولي لي باللي راني شاكه فيه راني شاكه فيه. هاو تزوج، تهني، طريق السد ما تدي ما ترد. ولادو رامي راح يتزوج، وكي يعرف بلي باباه تزوج وحده قد بنتو واش يدير؟ ما يحشمش. الزوج مع وحده صغيرة، خليه يبدلك انتي مع وحده صغيرة، خليه تهناي. يعيا ويجي حتى لعندك، رايح يندم، رايح يندم. نير ما نستحقوش، انا عندي ولادي الحمد لله، والله ما نستحقو يا كوثر. انت قلتيها، عندك ولاد كريم، ولادك ولادك وخلاص. شكون تانيت؟ رامي. الو رامي، oui حنوني. ملاك واش كاين؟ كيفاش؟ رامي دقيقة، واش كاين؟ واش كاين؟ فهميني. فريد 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 فريد، docteur docteur فريد docteur s'il te plaît. الله يحفظك، نهضر معاه ما يردش. واش دكتور؟ توفى المريض، توفى. اسمح لي دكتور، نقدروا نعرفوا سبب الوفاة نتاعو؟ ما نقدروش دركا، ما نقدروش، من بعد نشوفوا مع الطبيب الشرعي. كلاب علاش نديرو العملية؟ صدي معايا، خليش عندكم parce que نتوما كلاب. قيس خويا ومريض. بالعقل برك، واش بيخوك؟ ما على باليش مدايرين له douleur في كرشو. تكالمي تكالمي، دوك نروحو نشوفوه وما يكون غير الخير. هكا بالعقل بس، تنفسي مليح. هاي اكرم، اكرم خو مالك، لازم نتفكر. يا ربي واش درت؟ ويدي علاش حرقتها؟ رامي ça va؟ ça va، قلقيش ماما، برك عييت شوية اليوم. على بالي. ملاك خلاص ما تبكيش. حقا ماما شوفي الخاتم تاع ملاك. ملاك خلاص ولات مرتي اليوم. خلاص خلاص ماما ما تبكيش الشيخ. ما كان والو رامي صح؟ allez نروحو للدار. ça va خلاص راني مليح. ليال إلا تحبي باباك هضري معاه، أنا ما غلطتش باش تستعفي منه. بابا ما رانيش مقلقة منك، راني مقلقة من روحي. الو ماما، راكي عند خالتي كوثر؟ وش بيه رامي؟ خلاص راني جاية راني جاية. وش بيه خوك؟ ما على باليش، ما خبرتنيش ماما. وين راهو؟ راهو في la clinique. هيا روح oui. الو مساء الخير نور. مساء النور. راكي مليحة شوية؟ oui راني مليحة الحمد لله. رحت للسبيطار قالوا لي بلي خرجتي. ايه راني في الدار. ماما. الو نور. الو يوسف، اسمح لي وليدي، غدوه الصباح تقدر تكون عندي هنا في الفيلا؟ صح، على خير. نور انا راني غير هنا نريح شوية. روحي انت ثاني ريحي روحك شوية كي عيانه. كمان. الو ريم يا كوثر كيفاش تقولي لي صبري؟ وليدي راح يموت تقولي لي صبري. انا حنهبل كوثر، حنهبل، ما نقدرش ما نقدرش. ومن بعد رجع. وش بيه رامي؟ وش بيه؟ وش بيه رامي؟ وليدك راح يموت بسبتك انت. كيفاش؟ وليدك نهار دار accident وجابوه لهنا la clinique، الدم الفاسد اللي جبتو نتايا داروه له غير ليه برك. شكون اللي قال لك؟ ملاك خبرت الطبيب، خافت يديروا له كاش تكه واحدة اخرى. واش مريض؟ hépatite C كمان. حب يعاقبك ربي. وش درت كامل؟ بصح انا وعلاه، انا وعلاه يعاقبني في بلاصتك. وليدها راح يموت كمال وانت السبه. ما نسمحلكش كمال، ما نسمحلكش ما نسمحلكش. علاه كمال علاه؟ وش درت في الدراري كاع؟ ربي يحاسبك في وليدك، وليدك واحد واحد برك كمال واحد. يا ربي وعلاش؟ والله غير كنت رايحة نقول، كنت رايحة. انا تاني على بالي واش كنت راح دير، وهدرت ما كنتش راح نسكت، ما كنتش راح نسكت يا ربي. بصح خليني وليدي، خليني وليدي، خليني وليدي يا ربي. كمال ما نسمعلكش. انا اللي حركت يدي باش ما يزيدش يجي واحد كيما انت يفورسيني وندير اي عملية مشبوهة. انت ثاني jamais تزيد دير اي عملية. علاش يا قيس؟ وعلاش كنت قريب تبرا؟ علاش ضيعت روحك في هذه المحنة؟ هكا باه jamais يعود يزيد يدير اي عملية ويكون خير منك. حرام عليك. عماد تقول لي واش راهو؟ قتلوه ولاد الحرام، ما قدرت نسمع منه حتى كلمة ولا ندي معلومة. انا السبه. ما كاينش انت السبه نسرين، انت ضحية، مالا بزايد ما تمرضي في روحك. هو واش ذنبه؟ جاي منعني قتلوه. ذنبه انه مشى مع ناس ماهوش ملاح، مخالطة ودراهم الحرام، هذا وين يوصلوا. الغدا واجد، لا كان تحب نوض نحط لك. ندوش نريح شوية ولازم نرجع للخدمة. وانتي ما تمرضيش روحك.